الفنان مدحت صالح من كوكب تاني تخرج من الأزهر واتجه إلى الغناء. في عيد ميلاد مدحت صالح ال 64 تزوج 4 مرات ودخل الفن من بوابة أبلة فضيلة. ولد الفنان مدحت صالح أو محمود صالح وهبة بالقاهرة بحي رود الفرج في 2 نوفمبر 1960 بحي رود الفرج القاهرة. بدأ مشواره الفني وهو في سن الطفولة، واستمع إلى صوته الدكتور يوسف شوقي وهو يغني في احتفالات المدرسة، فقدمه إلى فضيلة توفيق والمعروفة أبلة فضيلة. أول أغنية قدمها في الإذاعة سنة 1976 وكان عمره 16 سنة، وتاني أغنية سنة 1977 عندما ذهب الرئيس السادات إلى القدس. اللي اختار ليه اسم مدحت صالح هو الموسيقار حلمي بكر. الفنان مدحت صالح حافظ القرآن ترتيلا وتجويدا لمدرسة تحفيظ القرآن، والتحق بجامعة الأزهر. الفنان مدحت صالح حفظ الابتهالات الدينية وعمره 9 سنوات، وعندما أنهى دراسته الجامعية في جامعة الأزهر قسم تاريخ تفرغ للغناء وسجل أغنية أكيد وتوالت أغانيه، والتي من أبرزها بحلم على قدي، كوكب تاني، السهرة تحلى، الله يا سيدي. وبالنسبة للتمثيل شارك الفنان مدحت صالح في العديد من الأعمال منذ أواخر الثمانينات، ومنها الفوازير عماية 88 و89. من أبرز أعماله حزمني ياه، مسرحية مع فيفي عبد وشريف منير ومع الفنان حسن حسني، وموجة حارة، وابو العيلة 90. الفنان مدحت صالح صوته جميل ومبهج. تميز الفنان مدحت صالح في تقديم الأغاني الأعمال السينمائية، ولعل من أبرز حبيبي يا عاشق، النور مكانه في القلوب، وغيرها التي ستظل في الوجدان المواطن المصري والعربي. تزوج الفنان مدحت صالح عدة مرات، الأولى من ليلى صديق ورزج منها بابنه وبنته هانية 33 سنة وأدهم 31. ثم تزوج من الفنانة سمية الألف لمدة عامين، كان أصغر منها ب6 أعوام. أما الزيجة الثالثة فكانت من الفنانة الراحلة شيرين سيف النصر التي استمرت 4 شهور فقط، بينما زواجه الأخير من الشاعرة نورة الباز. وفي عيد ميلاده ال 64 بنقول للفنان مدحت صالح عقبال مليون سنة يا فنان، ودايما متربع على عرش الأغنية المصرية والعربية.